السلام عليكم. اذا نكملوا الدرس الثاني في الفيزيك سي لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. في الفيديو اللي قبل تعرفنا على هاد لي زوند، يعني لي زوند بيريوديك. شفنا بان هاد لي زوند كيتميزوا بلا دوبل بيريوديسيتي سباسيال بيريوديسيتي تمبوريل. شفنا كيفاش نحددوا انطلاقا من لي كورب لا بيريود ولا لونغور دوند، وتعرفنا على العلاقه اللي كتجمع ما بيناتهم. او دابا غادي ندوزو نشوفو كيفاش نقدروا نقارنوا ما بين لو موفمون دو دو بوين دو ميليو. اذا هنا ناخذوا ليكزامبل ديال لا بروباغاسيون دون اوند بيريوديك لو لونغ دون كورد. الوغ هنا عندي لاسبي دو لا كورد فواحد لانستون تي، او هادو لي بوين بغينا نقارنوا ما بين لو موفمون ديالهم. او بطبيعه الحال بما ان عندي لاسبي دو لا كورد يمكن لي انني نحدد لا لونغور دوند. او قلنا لا لونغور دوند اما نحسبوه ما بين هاد لو ماكسيموم الى الماكسيموم، ولا هنايا ما بين المينيموم والمينيموم، ولا ناخذو من هنا لهنا. اذا هذا سي لا لونغور دوند. او دابا الا بغينا نقارنو ما بين لو موفمون ديال بوين ا و موفمون ديال بوين سي، او الا لاحظنا الا حسبنا هاد لا ديستانس ا سي غادي تعطينا هي هاد لامدا. او كنقولوا في هاد الحاله بان ا و سي فيبر اون فاز. او شنو كنقصدو بفيبر اون فاز؟ يعني كيديروا الميم موفمون في لو ميم طون. الا طلعوا كيطلعوا بجوج، الا هبطوا كيهبطوا بجوج. نفس الشيء بالنسبه مثلا هاد البوين ا و او. اذا الا حسبنا هاد لا ديستانس ا او كنلقاوها هي 2 لامدا. الوغ هنا عندي لامدا وهنا عندي لامدا، اذا من ا ل او سي 2 لامدا. اذا حتى في هاد الحاله راه هاد لي دو بوين ا و او كيديروا نفس الموفمون في لو ميم طون. اذا كنقولوا il vibre en phase. يعني بصفة عامة فوقاش كنقول بأن دو بوين دو ميليو فيبر اون فاز؟ إلا كانت لا ديستانس ما بين هاد لي دو بوين اي ان مولتيبل دو لا لونغور دوند لامدا. يعني لا حسبت هاد لا ديستانس اما نلقاها لامدا ولا 2 لامدا 3 لامدا، يعني انها نلقاها مولتيبل دو لا لونغور دوند كنقول بأن هاد لي دو بوين فيبر اون فاز. يعني هاد لا ديستانس m1 m2 est égal k fois lambda. يعني k هو appartient à un étoile، يعني l'ensemble des entiers naturels non nuls، يعني كياخد اما 1 2 3 4 5 اكسترا. يعني دابا في ليكزارسيس الا عطاو يعني ما كيعطيوكش هاد لاسبي، كيعطيوك غير لا ديستانس ولا لونغور دوند. اذا كيفاش نعرف بان هاد لي دو بوين فيبر اون فاز؟ غادي نقسم هاد لا ديستانس ما بين لي دو بوين على هاد لا لونغور دوند على هاد لامدا. الا لقيت واحد العدد لي 1 2 3 يعني ابارتيان ان ايطوال، اذا كنقول بان هاد لي دو بوين فيبر اون فاز. دابا غادي نمشيو نقارنو ما بين هاد الموفمون ديال بوين ا باغ اكزومبل والموفمون ديال البوين بي. اذا شنو كتشوفوا هنايا؟ واش هاد لي دو بوين غادي يديروا نفس لو موفمون في لو ميم طون؟ الوغ هادي الا هبطات هاد البوين هادي راه غادي تكون طالعه، يعني فاش كتكون هادي هابطه هادي كتكون طالعه والعكس. الوغ في هاد الحاله كنقول بان هاد لي دو بوين فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز. او كيفاش كنعرف دابا بان هاد لي بوين فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز؟ كنحسب هاد لا ديستانس. او دابا الا حسبت هاد لا ديستانس ا بي شنو كنلقى؟ هي لامدا سور 2. ولا قارنت مثلا هاد الموفمون دو بوين بي مع الموفمون دو بوين او، الوغ الا حسبنا هاد لا ديستانس ما بيناتهم، الوغ هنا عندي لامدا وهنايا لامدا سور 2، يعني 3 لامدا سور 2. او شنو كنلاحظ؟ لان دائما كنلقى هنايا واحد لو نومبر امبير. اذا اما نلقى 1 ولا 3 ولا 5 فوا لامدا سور 2. الوغ في هاد الحاله كنقول بان الا لقيت هاد لا ديستانس هادي هي واحد لو نومبر امبير فوا لامدا سور 2، كنقول في هاد الحاله بان هاد لي دو بوين فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز. الوغ اون جينيرال دو بوين m1 m2 par exemple vibrent en opposition de phase si la distance إلا كانت المسافة ما بيناتهم est un nombre impair fois la demi longueur d'onde. يعني nombre impair كيفاش كنكتبوه في المات؟ c'est 2k plus 1 avec k appartient à n. يعني k يقد ياخد العدد 0 1 2 3، يعني مثلا إلا عوضنا هنايا بزيرو غادي تعطينا سي 1، يعني غادي تبقى لنا سي لامدا سور 2 هي اللي لقيناها هنايا. الا عوضنا مثلا كاب 1 يعني غادي تعطينا هنايا 2 بلس 1، يعني دائما هنا غادي يكون واحد لو نومبر امبير. يعني دابا في لي زيكزارسيس فاش يعطيوكم انكم تقارنوا ما بين لو موفمون دو بوين، راه كيعطيوكم لا ديستانس ما بيناتهم
وهاد لا لونغور دوند. الوغ دائما غادي تقسموا لا ديستانس على لا لونغور دوند. قلنا الا لقينا واحد لو نومبر ابارتيان ان ايطوال يعني 1 2 3 4 اكسيتيرا، راه غادي نقولوا بان هاد لي دو بوين فيبر اون فاز. الا قسمنا هاد لا ديستانس على لا لونغور دوند ولقينا مثلا 1.5 2.5 3.5 يعني دائما كتلقاو 0.5 لان 0.5 يعني راه واحد لو نومبر امبير ديفيزي بار 2 مثلا 3 sur 2 7 sur 2 يعني دائما غادي تلقاو 0.5. الوغ في هذه الحاله تقولوا بان هاد لي دو بوين فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز. نرجعو دابا لا بيريود طومبوريل ولا بيريود سباسيال. الوغ كنت في الفيديو اللي قبل عطيتكم دو ديفينيسيون، اذا دابا نقدو نزيدو واحد لا ديفينيسيون اخرى لان في كل كتاب كتلقاو واحد لا ديفينيسيون كتقولوا راه كاين اختلاف. اذا هاد لي ديفينيسيون كاملين راه عندهم نفس المعنى. او مثلا هنايا نقد نزيد دابا واحد لا ديفينيسيون نقول هاد لا لونغور دوند هي لا بلو بيتيت ديستانس ما بين دو بوين كي فيبر اون فاز، يعني دو بوين كي فيبر اون فاز. مثلا هادي وهادي لا ديستانس بيناتهم، هاد دو بوين قلنا فيبر اون فاز يعني لا ديستانس بيناتهم راه كتمثل لا لونغور دوند. مثلا هاد البوين هادي مع هادي فيبر اون فاز، هادي مع هادي فيبر اون فاز، وبالتالي هاد لا ديستانس بيناتهم كتمثل لا لونغور دوند. وبالنسبه لهاد لا بيريود طومبوريل نقدو حتى هي نعطيوها تعريف اخر، هي لا بلو بيتيت ديستانس باش واحد البوين ترجع للميم ايتا فيبراتوار ديالها. اذا هاد البوين هادي فوقاش غادي ترجع للميم ايتا فيبراتوار، يعني الا كانت الفوق ترجع عاوتاني ترجع الفوق. اذا حتى كدوز هاد لا بيريود كامله، اذا هاد البوين حتى كدوز هاد لا بيريود كامله عاد غترجع للميم ايتا فيبراتوار ديالها، وبالتالي هاد لا دوري هادي راه كتمثل لا بيريود طومبوريل. الوغ هاد البوين تقدر ترجع ليطا فيبراتوار ديالها فاش يدوز هاد الوقت كامل هذا، يعني هاد الوقت من هنا حتى لهنا، ولكن هذه ما نقدش نسميها يعني بيريود لان قلنا لا بلو بيتيت دوري. الوغ لا بلو بيتيت دوري هي هذه. اذا ندوزو دابا لو فينومين دو ديفراكسيون. او بالنسبه لهاد لو فينومين هي واحد لو فينومين فيزيك ناتورال يعني طبيعيه كتوقع لي زوند، سواء هاد لي زوند اللي كنقراو دابا يعني لي زوند ميكانيك ولا حتى لي زوند الكترومغنيتيك اللي غادي نشوفو من بعد. او فوقاش كتوقع هاد لو فينومين وشنو كيوقع فيها؟ اذا فاش كتكون عندنا لا بروباغاسيون دو نوند بيريوديك فواحد لو ميليو. الوغ هنايا خدينا ليكزامبل ديال لا بروباغاسيون دو نوند في لا سورفاس دو لو. الوغ علاش كنرسمو هنايا هاد لي لين؟ قبل ما نكمل لكم الشرح ديال هاد لا ديفراكسيون علاش كنديرو هنايا غير هاد لي لين؟ باغ اكزومبل الا جينا في لا سورفاس دو لو وخدينا واحد الفيبرور اللي غادي يعطينا واحد لوند بيريوديك، ولكن هاد الفيبرور لصقنا فيه هنايا بحال واحد المسطره، يعني نجيبو غير مسطره وبقاو ديرو في وسط الماء. هاد الحركه هادي شنو كتلاحظوا؟ كيبقى يبان لنا في الماء بحال هاد لي لين، يعني كيبانوا لنا غير هاد لي بوين اللي عندهم ميم ايتا فيبراتوار. وبالتالي حنا فاش كنجيو نرسمو هاد لوند اللي كنسميوها لوند ريكتيلين كنرسمو غير هاد لي لين هادو. في دي زيكزارسيس مثلا كيعطيوكم غير هاد لي لين كيعطيوكم لا ديستانس بيناتهم وانتم تحسبوا لامدا. الوغ لامدا راه هي هادي، هذا هو لا لونغور دوند، يعني مثلا ما بين هاد لو ماكسيموم والماكسيموم، يعني هذه هي لا لونغور دوند لامدا. او الا عطاوكم هاد لا ديستانس هادي، هاد لا ديستانس دي، الوغ تقدروا تعرفوا شحال هي لامدا. الوغ هنايا غادي تقسموا هاد دي سور 4 وغادي تعطيكم شحال لامدا. وبالنسبه لي زوند سيركولير بيريوديك، يعني هنايا فوقاش كنلقاو اللي كنرسموهم دي سيركل، فوقاش كنلقاو هاد دي زوند سيركولير، يعني مثلا فاش كديروا واحد لو فيبرور اللي كيقيس هاد البوين هادي، يعني كيبقى يقيس الماء غير نقطه غير فواحد البوين بونكتويل. يعني مثلا حنا بدينا كنقيسو في وسط الماء بحال هكا كيتكونوا لنا هاد لي زوند سيركولير. الوغ هذا هما الفرق ما بين اوند ريكتيلين و اوند سيركولير، كنبداو نرسموهم غير بحال هكا. الوغ هذا سي لا لونغور دوند. نرجعو دابا لو فينومين دو ديفراكسيون. اذا قلنا الا كان عندنا بروباغاسيون دو نوند بيريوديك، يعني مثلا واحد لوند ريكتيلين لقات واحد لوبستاكل لي لوفرتور ديالو يعني فيه واحد لوفرتور دو لارجور ا. الوغ دابا على حسب هاد لا لارجور الا كان ا ايتيغال هاد لا لونغور دوند شنو كيوقع؟ اذا هنايا كيخرج لي هادي كنسميوها اوند ديفراكتي، هادي اللي هنايا لوند
انسيدونت، يعني قبل ما توقع لها لا ديفراكسيون. الوغ بالنسبه لوند هذه كنسميوها لوند ديفراكتي، يعني هاد لوند تبدل لا فورم ديالها. كانت هاد لوند ريكتيلين ولات عندي، يعني فاش خرجت من هاد لوفرتور ولات عندي واحد لونغل سيركولير بهاد الشكل هذا. الا كان هاد لا لارجور ديال لوفرتور صغير بزاف من لا لونغور دوند، الوغ شنو كنلاحظوا هنا؟ كنلاحظوا هاد لا فورم هادي، يعني هاد لا ديفراكسيون كتكون باينه مزيان. اذا نشوفوا الشكل هادي كي داير، يعني كيوقع غير في هاد لا زون هادي. اذا هنا كيوقع في هاد لاسباس كامل، اذا هنا كتكون باينه لا ديفراكسيون. يعني كل ما كانت لوفرتور ديال هاد لوبستاكل صغيره بزاف كتكون هاد الفينومين دو ديفراكسيون باينه مزيان. اذا هنا كان هاد لا لارجور كبير من لا لونغور دوند، اذا هنا ما كتوقعليش هاد لو فينومين دو ديفراكسيون، اذا ما كيتبدلش الشكل ديال هاد لوند. اذا في هذه الحاله ما كنسميوهاش اون ديفراكتي، كنسميوها اون ديافراغمي. اذا اللي خصكم تعرفوا هي لوند ديفراكتي ولو فينومين دو ديفراكسيون فوقاش كتوقع. الا كانت هاد يعني لا لارجور دو لوفرتور انفيريور او ايغال على لونغور دوند. الا كانت انفيريور كيكون هاد الشكل هذا، كانت هاد ايت ايغال لا لونغور دوند كنلقاو هاد الشكل هذا. يعني لا ديفراكسيون هي واحد لا موديفيكاسيون دو لا فورم، كتبدل لا فورم ديال ولا لا ستركتور ديال هاد لوند. او شنو اللي ما كيتبدلش هنايا؟ غادي نشوفوه في لي بروبريتي دو لوند ديفراكتي. يعني هاد لوند ديفراكتي كيبقى عندها ميم بيريود و ميم سيليريتي كو لوند انسيدونت. يعني الا كانوا عندهم ميم سيليريتي و ميم بيريود راه غيكون بطبيعه الحال عندهم حتى ميم لونغور دوند، لان شفنا قبل العلاقه اللي كتجمع ما بيناتهم بان لا لونغور دوند est égal la célérité fois la période. إلا ما تبدلاتش لا سيليريتي ولا بيريود، اذا غادي تبقى عندهم ميم لونغور دوند واخا كتبدل لا فورم ديال هاد لوند. ندوزو دابا لو ميليو ديسبيرسيف. الوغ فوقاش كنقول عندي ان ميليو ديسبيرسيف؟ الا كانت لا بروباغاسيون دو لوند في هاد لو ميليو يعني لا فيتيس ديالها كتبدل الا تبدل لا فريكونس. مثلا الا خدينا لو، الوغ لا خدينا لا بروباغاسيون دو لوند في لا سيرفاس دو لو، اذا لا بدلنا لا فريكونس ديال هاد لوند راه حتى لا فيتيس ديال هاد لوند كتبدل، وبالتالي يعني هاد لا فيتيس كتعلق بلا فريكونس. بدلنا لا فريكونس كتبدل لا فيتيس، وبالتالي كنقول راه لو ان ميليو ديسبيرسيف. العكس ديال لير، الوغ لير ان ميليو نون ديسبيرسيف. الوغ علاش؟ مثلا بالنسبه لي زوند سونور، يعني واخا كيكون لا فريكونس ديالهم مختلف ولكن السرعه ديالهم ما كتبدلش. اذا السرعه هنايا ما كتعلقش بلا فريكونس. اذا لير بالنسبه لي زوند سونور يعني ميليو نون ديسبيرسيف.